السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ اهلا بيكم في حلقه النهارده من البودكاست. النهارده الحلقه الثالثه وهنكمل الكلام بتاعنا والقصه بتاعتي بعد ما خلصنا مدرسه اللغه واتخرجنا، والمفروض بعد كده هنخش مدرسه الكايجو اللي هي مدرسه رعايه المسنين. تمام. ولكن قبل ما نبدا بس حابب افكركم بس اللي لسه ما اشتركش في القناه او ما عمليش فولو، مثلا لو بيسمع على البودكاست او حاجه، يا ريت يعمل لي فولو ويعمل لي سبسكرايب ويلايك الفيديو لو عجبه. تمام. طيب، بعد ما اتخرجنا الحمد لله. طبعا انا كان نفسي اخش حاجه اي تي، تمام، مجالي وانا اللي بفهم فيه والحاجات دي كلها، علشان خاطر انا اشتغل في شركه اي تي وبتاع واغير الفيزا من طالب لعمل. تمام. ونحس نستقر، يعني ده كان الهدف يعني. تمام. ولكن معرفش، قلت كده برضو في الحلقه اللي فاتت ان مستوايا بتاع الياباني ما كانش للدرجه الجامده قوي ان هي تدخلني اي تي، معهد اي تي يعني. تمام. بس فاضطريت طبعا نخش الكايجو ده، عشان هم بيبقوا عايزين اي حد يعني. رعايه المسنين دي بيبقوا مش محتاجين ياباني قوي، والدنيا حلوه يعني، عشان مفيش حد اصلا بيخشها كتير. تمام. بس فاضطرينا نخشها خلاص. بس احنا في دماغنا ان احنا داخلينها بس لمجرد ان احنا نكستند بس الفيزا، بس مش اكتر، لغايه لما نشوف حاجه. ده كان الهدف اصلا من دخول المدرسه دي اساسا. ماشي. طبعا اثناء واحنا لسه بنقدم عليها وبتاع، كانوا بيقولوا بقى لو قدمت معانا وبتاع في زي كامبين كده او زي عرض يعني، اللي هو مع تدفع مثلا مبلغ مع حاجه بسيطه كل شهر. طبعا الفلوس اللي بندفعها للمدرسه دي طبعا كلها من البارت تايم. تمام. انا فاكر ان انا استلفت جزء برضو من الجماعه في مصر علشان ادفع مش المؤدية، هي بيسموها رسوم الدخول المدرسه. تمام. للدرجه دي كانت الدنيا واقعه خالص يعني. تمام. بس بقيت المدرسه بقى، بقيت الرسوم يعني بقينا كنا من بنقسطها كل شهر، يعني بندفع المدرسه من المرتب اللي احنا بناخده من البارت تايم. تمام. بس كانوا بيقولوا في عرض وبتاع، ان هو في خصم فلوس وما اعرفش والكلام ده. المهم يعني ما اعرفش بقى ايه العيب مننا ولا ايه الحوار. ولكن يعني العيب مننا من ناحيه ان احنا ما فهمناش هم قصدهم ايه بالياباني قوي 100% او لا. انا مش هقدر اقول عشان انا ما اعرفش بصراحه. وكده كده الموضوع عدى اصلا وخلاص، يعني الدنيا يعني الحمد لله. تمام. ولكن اول ما دخلنا نكتشف ان لا، ان المصاريف هي فول برايس عادي، مفيش اي مشكله، وبس، ونقسط عادي. والعروض اللي كانوا بيكلموا عنها في الاول دي ما كان فيش يعني، ما دي بس عباره عن ماركتنج سكيمز بس وخلاص، لمجرد بس ان هم ياخدوا بقى ناس يدخلوهم المدرسه وخلاص. تمام. طبعا مدرسه طبعا زي كده يعني، الموظفين والمدرسين والناس دي كلها، الاستاف كله ما بياخدوش مرتبات طبعا، او مرتباتهم بتقل لو الطلبه قلت طبيعي. تمام. يعني حركات من دي بتحصل يعني هنا في اليابان. تمام، عادي، بتتعمل عادي. فكده، فالمهم يعني دخلناها وخلاص، كنا قدمنا خلاص وخلاص يعني في الامر الواقع بقى خلاص. بس فمن ساعتها بقى واحنا مع اداره المدرسه كده ند بالند، ما يعني ما كناش بنحب بعض خالص. تمام. مفيش بقى اخويا وجوزيمس بقى واللي هي السلام يعني، وكان مفيش الكلام ده، خش كده بوز وبتاع، اللي هو انتوا بالنسبه لنا انتوا عالم كدابين ونصابين والكلام ده. وهم بقى واحنا بالنسبه لهم اللي هو لا ده انتوا اجانب وبتاع، اصلا انتوا احمدوا ربنا ان انتوا دخلتوا عندنا، يعني حاجه زي كده. تمام. الفيلينج ميتشوال يعني، خلاص احنا ما بنحبش بعض كده مبدئيا. طبعا في المدرسه معانا كان في طبعا اجانب برضو وفي يابانيين، يعني حاجه غريبه يعني. خلاص. بس احنا كنا المصريين الوحيدين يعني في المدرسه دي يعني. تمام. آه بس بقيه الناس كانوا في من اندونيسيا، وفي بنجلاديش وكام بلد تانية كده يعني. بس ومعانا اليابانيين والكلام ده. تمام. طبعا الدراسة هناك كلها بالياباني. كتب بقى كده يعني، منهج بقى فاهم، وكلها بالياباني طبعا، واللي هو كلام غريب اصلا، واللي هو انت في ايه يا جدعان. واتضح ان احنا بقى لبسنا بقى. تمام. احنا كنا هنا لا احنا مجرد بس نكستند الفيزا وبتاع وهنشوف حاجه يعني.
فلا يا باشا، انت بقى انت في حضور وغياب بقى ولازم يبقى عندك حضورك يعني ما يقلش عن نسبه معينه، عشان خاطر لما تيجي تجدد بعد كده الفيزا تتجدد معاك ومش عارف ايه، ما يحصلش مشاكل مع الاميجريشن والكلام ده قصه يعني. فطلع الحوار ايه، لا انت انت لازم تاخدها جد يعني غصب عنك يعني. تمام. فالمهم وقتها واحنا كنا خلاص بقى بندرس وبتاع غصب عننا يعني. بنشتغل طبعا بارت تايم. ساعتها كنا شغالين في، ساعتها طبعا عشان المدرسه دي طبعا مقارنه بالمدرسه اللي هي بتاعت اللغه، هما الاتنين في نفس البريفكشر خلاص، ولكن في مدينه مختلفه. تمام. فالمدينه المختلفه دي ما بيعديش منها غير قطر واحد بس، يعني قطر واحد مواعيده معينه، اللي هو زي مترو يعني، مواعيده معينه، ليه مواعيد كده ايه، هو مواعيد اللي هي اليوم يعني بتاعته. فلو حاجه مثلا انت مسيته او حاجه، او ما لحقتوش في اي يوم، او اي مثلا عايز تروح مشوار ما لحقتوش، خلاص مثلا ممكن ما تستنى بقى، خلاص تستنى ايه بالنص ساعه يعني، تمام مينيموم. فالمنطقه كانت بعيده، وكانت بعيده برضو بالنسبه للشغل بتاعنا، علشان احنا قبل ما كنا نسيب المدرسه كنا اوريدي اصلا شغالين اللي هي شركه العد بتاعه اللي هي الاسكان والجرد والكلام ده. تمام. فلما نقلنا المدرسه كنا برضو في نفس البريفكشر يعتبر، فاللي هو يعني يعتبر تمام، ولكن احنا هناخد شويه وقت زياده عشان هنركب المحطه بعيده شويه. فلو مثلا الشغل مثلا المفروض بقى نبتدي مثلا 11، هناك نبقى 11 مثلا، لا احنا المفروض ننزل مثلا 10 او لا 9 ونص، خلاص عشان نعرف نلحق. فدي كانت الايه المشكله يعني. فاحنا لقينا الحوار تقيل، وهم نفسهم ما بقوش يدونا سكاجوالز كتير عشان خاطر المده والكلام ده، عشان هم المفروض بيدفعوا لنا المواصلات يعني. تمام. فلقينا ايه السكاجوال قل وبتاع، فقلنا احنا لازم نغير الشغل خلاص. بس ففي القريه دي بقى يا شباب هي تعتبر قريه يعني. تمام. مفيش يعني ما فيهاش اي اكتيفيتيز يعني، خلاص. والشغل اللي فيها كبارت تايم مفيش يعني، مطاعم تتعدى على الصوابع مثلا، وكومبيني مثلا او كده بس، واخد بالك. بس فاللي هو ايه، المهم احنا في الاول كنا بندور وبتاع، فانا لقيت مطعم صيني، قدمت عليه وبتاع، شغل معرفش ايه. طب خلاص ماشي انترفيو وبتاع، خلاص تمام. ودخلت المطعم. طبعا المطعم ده حاجة يعني فظيعة. تمام. هو نضيف وكل حاجة ومفيش مشكلة وبتاع، ولكن انت بتتعامل بقى ايه، يعني حاجات فيها خنزير بقى وبتاع الكلام ده، فالواحد يعني ما بيبقاش طبعا ايه حابب، ولكن مضطر فغصب عني يعني. لغايه لما طبعا انا شغال فيها، انا مكملتش عندهم بالظبط بتاع شهرين مثلا. تمام. علشان هو انا شغال معاهم كنت بدور على حاجات تانية، خلاص. وانا بدور على حاجات تانية لقيت ياماتو، اللي هو بتاع الكراتين اللي حكيت لكم عنه في الحلقه الاولانيه. بس ده طبعا الفرع اللي في القريه دي يعني، خلاص. وطبعا ساعتها احنا كنا في الياباني احسن شويه، مقارنه بالساعه ما جينا من اليابان ما كناش عارفين اي حاجه، فكنا بنشيل كراتين بس. لا المره دي كنا الى حد ما الكلام ايه تمام يعني، بناخد وندي يعني في الكلام. ف واحنا بنتمشى كده بالعجله في يوم، لقينا ياماتو وبتاع، اللي هو بتاع النقل وبتاع، ليه مبنى كده صغير شويه، فدخلنا وبتاع، يا عاوز تشترين شغل وما اعرفش ايه كذا كذا وبتاع، احنا طلبه ومش عارف ايه، وممكن نشتغل كذا كذا وبتاع. ف قالوا لنا ماشي. المدير كان كويس بصراحه يعني، كان محترم. فقلنا خلاص ماشي وبتاع، بس الشغل عندنا بيبتدي من الساعه 5 الصبح. تمام. من 5 الصبح لغايه 8 ونص او 9، عشان هما في الفتره الاولانيه دي اللي هو ايه البضاعه بتجيلهم من المركز الرئيسي، من السورتنج سنتر، وبتيجي عندهم في ايه اللي ده مثلا ايه، لا ده شغل اللي ايه او الطرود بتاعه القريه دي. تمام. فبتيجي عندهم هم بقى بيعملوا ايه، القريه دي ليها طبعا ايه اماكن، يعني اماكن متقسمه اماكن برضو. فالمركز بتاع ياماتو ده يعتبر برضو زي سورتنج سنتر برضو، ولكن ده لوكال يعني. انت بتقسم البضاعه، والراجل السواق بيروح على طول على العميل، وايه بيوصل بقى الحاجه بقى للبيوت وبتاع، غير اللي كنا فيه في الاول. لما كنا في مدرسه اللغه في الاول ده كان انت بتقسم الحاجه ولكن العربيات دي مش بتروح للعملاء، هي بتروح للمراكز بتاعت ايه اللي هي اللي في كل قريه بقى او كل منطقه يعني. تمام. بس فده كان الاختلاف يعني. بس ساعتها كنا لما اشتغلنا هناك في ياماتو
السكان بقى النظام ايه، مش شيل كراتين بس، لا انت كنت بتعمل سكان في بيدين لك كده زي حاجه زي الموبايل كده، فيها ايه QR كود ريدر من ورا وليزر كده، فانت بتليزر على على السليب اللي ملزوق على الطرد نفسه، بيبقى فيه بعض البيانات كده وايه وباركود وما اعرفش ايه، فانت تسكان ده بيظهر لك بيانات الطرد على الايه، على الموبايل ده. تمام. في احيانا بتبقى بيانات ميسنج او بيانات مش موجوده، فانت بتضيفها. تمام. او ساعات تلاقي الطرد مثلا ما فيهوش اي بيانات متسجله على الموبايل، فلازم بتسجل البيانات دي على الموبايل، بحيث ايه الراجل اللي سواقه وهو لما بيجي يوصل الحاجه طبعا بيتشيك على الباركود، ويقول مثلا ده وصل ده ما وصلتوش وبتاع، فبيتسجل على السيستم. بالنسبه لاي حد مثلا من العملاء دي عاوز يعمل تراكنج للحاجه، فبيبقى عارف الحاجه فين او جت ولا ما جاتش والكلام ده من عن طريق الباركود والايه والسيستم ده يعني. تمام. فده كان شغلنا يعني، كنا بنعمل الباركود وبتاع ونتاكد ان الدنيا تمام، وبعد كده بنرص في العربيه برضو يعني. بس الشيل مجرد انت بتشيل الكرتون من هنا تحطها في العربيه على طول. خلاص. العربيه زي ما بتقول كده ايه متقسمه فيرتشوال يعني هي العربيه صندوق واحد متقفله كده عادي، ولكن انت مثلا بيقول لك مثلا حط اليمين مثلا ده رقم كذا، والشمال رقم كذا، واللي قدام مثلا رقم كذا، واللي قدام مثلا رقم كذا وبتاع. تمام كده ايه، عشان بس راجل السواق لما بيجي مثلا يوصل الحاجه فبيبقى ايه عارف على طول يدور فين. تمام. حاجه نظام بس يعني. فده كان الشغل بتاعنا ايه في ياماتو اللي هو بقى بتاع اللي في القريه ده. خلاص. بس فكنا شغالين ياماتو دون زائد. اشتغلنا كمان في محل اسمه لوسون. تمام. لوسون ده كونفينينس ستور عامل زي 7-11 كده. خلاص. ده كان يعني الوحيد اللي في القريه. تمام. كان في 7-11 ولكن بعيد شويه. خلاص. في حاجه اسمها فاميلي مارت برضه، بس ده ما كانش موجود اصلا في القريه دي، مش موجود فاميلي مارت اصلا. تمام. شوف يعني ايه القريه مجرد حاجه كده ايه، كانت سايد قوي من جوه ما فيهاش. وبعدين انت تقف في حته كده بتبقى شايف القريه كلها، يعني مفيش مباني عاليه، هي كلها كده مستوى واحد. تمام. والشقه اللي احنا كنا واخدينها دي يعني خدناها باعجوبه بصراحه. تمام. بس انا خلص بس حوار الشغل الاول. المهم ف كده خلاص ايه ياماتو. تمام. انا بقى قمت ايه سايب المطعم ده عشان انا اصلا ما كنتش عايزه خلاص، عشان ايه الحاجات اللي فيه وبتاع ما كانتش عجباني وبتاع، فقمت ايه سايبه ومعايا ياماتو. وكنا ايه قدمنا بقى على لوسون دون كونفينينس ستور وانترفيو بتاع. تمام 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 ماشي خلاص. تعالوا من كام برضو؟ من 5 الصبح برضو. تمام. ايه علشان البضاعه بتيجي الصبح، وده بس ايه 5 الصبح بقى لغايه 11 12 كده. خلاص. عشان خاطر ايه يعني ناخد الحته بتاعت الصبح دي، والناس اللي بتشتري الصبح يعني انت بترص البضاعه على الرف بالليل لما الراجل بيجيبها لك، وبعد كده بتبتدي بقى تبيع بقى لما الناس بقى بتبتدي تسخن على المحل وبتاع الصبح بقى كده. تمام. الناس عايزه تفطر والكلام ده. بس طبعا الكونفينينس ستور طبعا المحل يعني بيجي له كل يوم الراجل بتاع البضاعه دون بالحاجات الناقصه، وخصوصا المخبوزات والاكل الفريش يعني، ده يبقى كل يوم. تمام. فكنا بنرص الكلام ده بقى وبتاع، وطبعا ايه انت بتاخد بالك من تاريخ الصلاحيه. خلاص. زي اي حد اشتغل في محل بتاع سوبر ماركت قبل كده، فانت بتحط يعني الحاجه اللي هي صلاحيتها قربت تخلص شويه بتحطها قدام، الحاجه اللي هي لسه جايه بتحطها ورا. فدي بتبقى برضو لازم ايه بناخد بالنا منها يعني. تمام. بس فده كان ايه الكومبيني انا شغلت فيه في الاول. وبعد كده ايه قلت للراجل اخويا وبتاع، فايه اخويا بعد كده جه وقال له خلاص ماشي تعالى، فايه بقيت انا واخويا ايه شغالين فيه. خلاص. بقينا نقسم الايام بقى، يعني مثلا ده مثلا 3 ايام وده مثلا 3 ايام، ايوه هو ياماتو مثلا وايه ولوسو مثلا. تمام. بعد كده قلنا ايه لا يعني الدنيا برضو ما كانش مساعده قوي. تمام. قلنا لا خلاص نشتغل كمان شغلانه ثالثه. اشتغلنا في ماكدونالدز. خلاص. ماكدونالدز هناك هو فرع واحد بس في القريه كلها. ماشي. فروحنا انترفيو وبتاع، كان اخويا هو عمل انترفيو في الاول واتقبل وبتاع ودخل. تمام. وبعد كده قلت له لا انا عايز اشتغل برضه انا كمان. فكلم الراجل وانا جيت وبتاع وايه وعمل معايا انترفيو وبتاع وتمام وايه، وقال لي خلاص ماشي ايه اشتغل وما اعرفش ايه. طبعا ماكدونالدز انت بتقف في المطبخ طبعا بتعمل بقى سندوتشات وما اعرفش ايه، وتقف بقى على الجريل بقى وتتلسع بقى بالزيت والطشطشه بتاعت البرجرز والحاجات دي، وتقف على القلايه برضو تقعد تعبي بقى البطاطس وتعبي الحاجه وتحط في التريز ومش عارف ايه والكلام ده كله. تمام. وطبعا ليك اليونيفورم بتاعك بيديهولك بمقاسك طبعا وكل حاجه، الكوتش نفس الكلام برضو كوتش سيفتي. ده برضو بيسلمهم لك يعني. لسه معايا اعتقد لسه معايا
الهدوم بتاعت ماكدونالدز في الدولاب جوه عندي. آه، كانت ايام يعني. ولسه عندي النيم تاج، بيديك نيم تاج عليه اسمك برضو، فده لسه معايا. فانا واخويا كنا شغالين في المطبخ يعني. خلاص. بس شغل ماك بقى كان ايه، كان بيبقى الصبح. تمام. بالليل ده ما كان، بالليل ده كان ناس بس واخدينه، بس ناس معينه يعني، علشان خاطر ايه، بيبقوا يعني ما اعرفش يعني، بيبقوا قريبين من المدير شويه ولا حاجه، ويابانيين وبتاع. فبياخدوا بالليل يعني. ليه؟ عشان بالليل اصلا فلوسه كتيره. يعني هو قانون في اليابان هنا يقول لك ايه، لو اشتغلت بعد الساعه 10 بالليل، ما بعرفش لغايه الساعه كام الصبح، فايه لازم قانونا المرتبه او الساعه بتاعتك لو انت بتشتغل بالساعه بتزيد، او كمرتب بتزيد برضه. تمام. قد ايه بقى مش فاكر، مش فاكر او مش عارف قوي. ولكن بتزيد يعني. فعشان كده في ناس بتاخد لا بالليل بس. وطبعا الزباين بتبقى قليله قوي يعني. فبتبقى ايه، الشغل رايق. هو بس بالليل دول يعني ايه، ممكن تقول مثلا ممكن بينضفوا بقى المكان وبتاع، وبيجهزوا الدنيا بتاع عشان خاطر تاني يوم ما اعرفش ايه وكده. تمام. فده كان شغل ماك. فكنا شغالين ماك ولوسون وياماتو. طبعا كنا بنقسم منهم بقى ايه التايمز والكلام ده مع المدرسه. خلاص. فكان الحوار رخم يعني. خلاص. ففضلنا على الحال ده يعني بقى ايه اول سنه. خلاص. اول سنه كده ايه في الجرايدنج ده كله. لغايه طبعا في كل الوقت ده خلال السنه دي طبعا احنا ما كناش بنبقى عايزين ندفع فلوس للراجل بتاع المدرسه، علشان خاطر ما بيبقاش معانا فلوس خالص يعني. كل الشغل بتاع اوقات الشغل دي عشان الفلوس مش مكفيه اصلا. فبنقول له طب استنى، طيب الشهر اللي جاي وبتاع هنزود تاني مش عارف ايه والكلام ده. فكل شهر كده ايه بالعافيه. وفي اشهر اللي هو ايه، طب خد دي وهنكملك الباقي الشهر اللي بعديه وهكذا يعني. فالوضع ما كانش ايه، كان مستفز يعني. واحنا اصلا مخنوقين منهم اصلا من الاول، عشان حوار إيه لما ضحكوا علينا في الحوار بتاع الماركتنج في الاول ده. فاحنا كنا بنعاملهم اصلا بقرف من الاول يعني. خلاص. حتى في المحاضره برضو لما بيجي مثلا ايه طبعا هو مش محاضره اللي هو عندهم بقى محاضره، لا هو فصل يعني. خلاص. فالفصل وبتاع. احنا بنبقى اللي هو في عالم تاني يعني. هو انت بتشرح يا باشا، واحنا ايه مثلا قاعدين على الموبايل مثلا او حاجه وات ايفر، قاعدين بنكلم حد ومش عارف ايه، قاعدين مثلا نايمين عادي، تعبانين اصلا من الشغل وكده. واحنا مش في دماغنا ان احنا اصلا نكمل يعني، دي اللي هي تبقى المين يعني، مجرد بس ستيب لغايه لما ربنا يسهل نشوف حاجه يعني. تمام. فده كان الفيجن يعني بالنسبه لنا يعني. خلاص. بس ففضلنا بقى ايه كده لغايه لما جينا بقى في الاواخر. اخويا بقى ايه، اتعرف على بنت وبتاع وايه واتجوزها. خلاص. فهي اخويا اتجوز خلاص. واخويا اتجوز واتنقل بقى ايه اوساكا بقى. نقل حته بعيده قوي بقى يعني. اوساكا مثلا بالنسبه للمكان اللي احنا كنا فيه دي مسافه بعيده قوي. خلاص. ف فاول ما اخويا بقى ايه مشي، وانا بقى بقيت لوحدي بقى وبتاع. فطبعا اخويا مشي من غير ما يقول المدرسه اي حاجه. اللي هو ايه في يوم كده قام محمد وبتاع انا هطير وبتاع، وانت بقى غطي عليا وايه وعيش حياتك. قلت له عينيا تمام. فالمهم ايه، اخويا طار من هنا وبتاع، خلص اموره والدنيا تمام وما اعرفش ايه وايه. وانا بقى مع المدرسه بقى كل في الفتره دي بقى ايه بتاع حوالي اسبوع كده. مثلا ايه اخويا مثلا ما جاش النهارده، ايه اخوك فين وبتاع، لا ما مشغول شويه وبتاع وراه حاجه. طب خلاص ماشي. اليوم اللي بعديه طب ماشي مش عارف ايه. اليوم التالت ايه ده، هو في ايه الحوار وبتاع. قلت له لا عادي مش عارف ايه. لغايه ايه لما اخويا قال لي، اصل اخويا برده كان خايف ان الحوار ايه ممكن ايه يحصل فيه حاجه فما يكملش فيرجع تاني يكمل. فانا استنيت لغايه لما ايه اخويا قال لي لا خلاص ايه تمام، وخلاص الدنيا خلاص تمام وزي الفل ومفيش مشكله، وعايز بقى ايه تقول ان انا خلاص همشي. مشيت خلاص تمام يعني سيف. قلت له خلاص تمام مفيش مشكله. فجي بقى بعد كده ايه بيقول لي وبتاع. قلت له اخويا خلاص ايه ما مشي من هنا وبتاع، وخلاص هسيب المدرسه وما اعرفش ايه وكده واتجوز وبتاع ومش محتاج لكم في اي حاجه. فايه ده هم بقى ايه ده وبتاع، لا ده كان لازم يقول لنا الاول لازم، وكده ما ينفعش، وكده ما اعرفش اجنست ذا رولز وبتاع، ولازم لا ده كده غلط ومش عارف. وقعد بقى يهري هري وبتاع. طبعا احنا علشان انا خريج حقوق في مصر يعني، فانا عارف ان مفيش حاجه كده بالبق. خلاص. في قوانين لاي حاجه، حتى لو بلد اجنبيه في قوانين لاي حاجه. ماشي. فانا عارف ان هو مش عارف يعمل حاجه. خلاص. ولا هيعرف مثلا ان مثلا يعني ايه اذا اخويا في اي حاجه خالص. لا اخويا اصلا خلاص ايه فيستو تعتبر ايه خلاص اتغيرت يعني. خلاص.
وانا شخص تاني غريب، يعني شخص مختلف يعني، فما يقدرش يعمل اي حاجه، انا كمان اي حاجه يعني. خلاص فايه، سبته يهرب براحته وبتاع. وقلت له اه يا اخويا ايه خلاص ماشي وما اعرفش ايه. طب هو ساكن فين يعني، عنوانه الجديد فين؟ انا بقى ايه ببص لهم كده وبتاع، قلت لهم لا مش هقول لكم عنوانه الجديد فين، هو مشي خلاص وخلصت على كده. طب عايزين نمضي ورقه وبتاع ولازم تقولوا مش عارف ايه وما ينفعش الكلام ده اول مره حد يعمل معانا كده وبتاع، بالتشنج بقى وبتاع. انا بقى طبعا ايه لا عادي انتوا عالم ولاد كلب يعني. فاللي هو قلت لهم لا هو اخويا مشي وخلاص وكده تمام، وانتوا اعملوا اللي انتوا عايزينه بقى وكده وخلاص. بس بعديها بالظبط بحوالي مثلا ممكن تقولوا اسبوعين مثلا 3، انا ابتديت ادور بقى ايه على حاجه تانية. انا خلاص بقى الملازم مبقاش طايقها خالص بقى. ما فيش خلاص مش طايقها. تمام. ف ابتديت بقى ادور وما اعرفش ايه وبتاع، لغايه لما يعني ما اعرفش عن طريق حد ولا ايه مش فاكر قوي بصراحه يعني. فلقيت إيه الجامعه او المعهد، هي تعتبر جامعه عشان بتعمل فيها ماجستير يعني، في كوبي. كوبي دي اوساكا جنب بعض كده خلاص، فايه يعتبر جنب اخويا يعني. ماشي. فلقيتهم وبتاع باب التقديم مفتوح وما اعرفش ايه، فقلت تمام قشطه نقدم وما اعرفش ايه. ماشي الورق كذا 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 والاقامه معايا تمام. ساعتها انا اصلا كنت مغير الفيستي مجددها يعني، كنت طبعا طالب في مدرسه اللغه، بعد كده بقى طالب في مدرسه الايه رعايه المسنين دي. فانا جددت الفيزا على رعايه المسنين دي اللي هي التجديد الثانيه، كانت ايه تجديد سنتين، علشان المفروض المدرسه بتاعت كانت المفروض يعني مدرسه اللي هي رعايه المسنين دي كانت المفروض سنتين يعني. خلاص. بيسموه معهد فني يعني. فانا يعتبر قعدت فيها سنه واحده بس، ما تخرجتش منها يعني. خلاص. بس فالمهم قدمت على المدرسه اللي هي الجامعه اللي في كوبي دي. فقال تمام وما اعرفش ايه تعالى انترفيو. اجي كوبي مشوار خلاص، واخد اجازه وبتاع من المدرسه وبتاع ما اروحش يعني، وعشان اروح ايه هناك تمام. فقلت لهم خلاص ماشي وبتاع، فرحت كوبي ايه، رحت المدرسه وبتاع انترفيو بالياباني طبعا، مع ان المدرسه دي كان فيها ايه قسم انجليزي وقسم ياباني. بس انا في الوقت اللي قدمت فيه كان هو وقت الياباني يعني، الوقت اللي هو القسم الياباني يعني، الوقت الانجليزي خلاص كان قفل، ما كانش ينفع اقدم عليه يعني. تمام. ولما سالت بعد كده لا انت دي بتوع الانجليزي دول ليهم ظروف خاصه بيقدموا يعني، انما انت ما ينفعش تقدم عليه حاجه زي كده، مش فاكر قوي يعني. فالمهم يعني ما كانش قدامي غير القسم الياباني يعني. تمام. الجامعه دي بقى دي جامعه اي تي خلاص، و انفورميشن سيستم يعني، انفورميشن سيستم والكلام ده. وانا كنت في الاول لما قدمت عليها في الاول كنت فاكر ان هي يعني معهد عادي بيدرس لي عادي البروجرامنج مش عارف ايه الكلام ده ومثلا واللي هو عادي وامتحانات وفي الاخر شهاده تخرج وعادي. فاتضح لا، اتضح ان دي طلعت جامعه وانت هناك بتعمل ماجستير. فهم مش بيدرسوا لك يعني زي الناس دراسه عاديه، لا ده بيقول لك كونسبتس كده، وانت المفروض تبقى انت عندك النولج بتاعت البروجرام دي اصلا، وعندك النولج بتاع كل الكلام ده كله، وانت بقى بتقعد تعمل ريسيرشز بقى وبتاع والكلام ده. انا طبعا الشغل ده مش بتاعي خلاص. انا يا باشا ايه ده قعدني يا باشا في محاضره ويقول لي الدنيا ماشيه ازاي، واديني امتحان اخلصه وننجح ونخلص ونخش ونشتغل وتمام. انما بقى ايه انت اوريدي اصلا عارف الكلام ده يعني، هو معتقد ان انت اوريدي عارف الكلام ده كله. تمام. واعمل لنا بقى ايه الحوارات بقى دي، واعمل لنا ايه ريسيرش بيقول مثلا ايه عايزين ننمي معرفش ايه في البلد الفلانيه وبتاع، وايه نستخدم ازاي التكنولوجيا او البروجرامنج او التكنولوجيا وبتاع ان احنا نقدر نعمل ايه الحوار ده مثلا في البلد الفلانيه دي او في المنطقه الفلانيه دي وبتاع. فاللي هو عايزك ايه، عايزك تهري. انا ما بحبش اهري خلاص، انا ما بحبش كلام العام. يعني مش القرار بتاعي يعني. فالمهم انا ما كنتش عارف كده، اكتشفت كده اول ما نقلت بقى ودخلت فيها واتقبلت وبتاع، ولما ابتديت دراسه وبتاع قلت ايه ده ايه ده ايه ده, إيه ده مش دي اللي انا عايزها. فخلاص بقى كان ايه، كان الدنيا قلشت. تمام. بس المهم قدمت في الكوبي دي وبتاع. ساعتها كانوا محتاجين ورق الضامن. هم بيحتاجوا هنا ورق الضامن لو انت اجنبي وبتاع، ورقه كده اللي هو ايه لو ما دفعش الفلوس انت الضامن، انت ممكن تبقى تدفعها مكانه. ورقه كانت لازمه كده كده اصلا، لو ما دفعش فلوس اصلا عادي ايه
بيديني طرد وبتاع، والراجل اللي مضى اصلا ما عادي يعني، فاهم؟ هو بس هي روتين يعني، خلاص قانون، فاهم؟ فالورقه دي قلت لاخويا ايه يكتبها لي. اخويا اصلا ما كانش معاه فلوس في البنك خالص اصلا. ف اديته شويه فلوس، يعني فلوسي وفلوسه على بعض حطيناهم في البنك بتاعه، وايه طلع كده زي كشف حساب كده بالمبلغ ده، يعني ما كانش مبلغ كبير خالص يعني، كان حاجه صغيره قوي. فطلع الفلوس، طلع ال بتاعه البنك دي اللي هو معاه كام يعني، بس والضامن ماشي، ومضى على يعني على السنه ضامن وبتاع، وايه وده انا جارانتيه، ومعايا ايه ده البنك بتاعي، وانا راجل ايه معايا اقوم في اليابان وبتاع. فسبحان الله المدرسه تمام ماشي، تمام خلاص كل الختم ماشي، انت تمام معانا وما اعرفش ايه. بس هنحتاج 200,000 ين رسوم الدخول بتاعت المدرسه. طبعا المدرسه كان رسومها كام؟ المدرسه سنتين، هي مش مدرسه جامعه، هي سنتين يعني، خلاص. او يعني كل سنه بمليون ين، ماشي، وزائد بلس 200,000 ايه رسوم الدخول اصلا، ماشي. فهم كانوا عايزين رسوم الدخول دي قبل ما يخش المدرسه على الاقل بشهر، اللي هو على شهر اخر 3 كانوا عايزينها، عشان دخول المدرسه كان في شهر 4. خلاص انا الانترفيو دي كنت مثلا بعملها مثلا في 11 او حاجه زي كده، اللي هي السنه اللي قبليها يعني. فالمهم ايه، خلصت الانترفيو تمام وما اعرفش ايه. فطبعا ايه سلمت طبعا على اخويا، كان موجود برده معايا في الانترفيو، كان واقف بره في الاوضه كمان يعني هو انا دخلت وكان واقف بره، جه معايا يعني. بس فخلصنا خلص الانترفيو ما اعرفش ايه وبتاع، وايه وخدت بقى الايه الاتوبيس، ورجعت تاني على جولما الكونتري سايد، عشان طبعا انا لسه في المدرسه رعايه المسنين يعني، لسه ما خرجتش منها ولا اي حاجه. كده. فالمهم لما رجعت وبتاع عرفت بقى ايه خلاص ان انت اتقبلت معانا تمام وبتاع، وان احنا عايزين ايه 200,000 دول قبل شهر 3، قبل اخر شهر 3، عشان خاطر ايه نسجل دخولك ان انت معانا تمام وبتاع وخلاص. قلت لهم طب والسكن؟ قالوا لي السكن في عرفوني على حد زي حاجه كده رعايه الطلبه كده، بس ايه رعايه الطلبه مثلا في الكانساي يعني، في المنطقه كده، في الناس اللي هم اللي بيدرسوا وطلاب وعايزين مكان سكن، فليهم منظمه كده معينه، مش فاكر قوي يعني. فالمهم في واحده منهم كلمت معاها وبتاع عايز سكن وبتاع، في سكن كذا كذا وبكذا. فقلت لها خلاص ماشي وما اعرفش ايه تمام، وسجلت ان انا عايز سكن كذا كذا، ان انا سجلت معاهم يعني. وطلع المبنى بتاع السكن ده قريب من المدرسه يعني، من الجامعه قصدي، تمام. ممكن اخدها بالعجله عادي بروح هناك. فطلع تمام يعني، وفي حته حلوه يعني، ورخيص ما كانش غالي وبس. المهم فرجعت تاني بقى جولنا، ومع بقى المدرسه بقى الجديده وبتاع. بس طبعا ايه كانت المشكله ان انا محتاج ال 200,000. طب تعمل ايه يا ابو حميد؟ قلت لا، قلت دي بقى ايه، دي لازم انت يعني ده بص اضرب وخلاص، خلاص. فقلت ايه، قلت لا. رحت المدرسه قلت لهم انا مش جاي تاني، تمام. انا في مدرسه تانية قبلتني وبتاع، وانا ايه هخش فيها وما اعرفش ايه، فانا ايه هغيب لغايه لما ايه اخش مدرسه تانية وبتاع. طبعا انا في بالي ان انا ايه لو انا قطعت المدرسه ما بقتش اروحها، فالوقت بتاع المدرسه ده ممكن اشتغل فيه، فيبقى انا ممكن اشتغل في اليوم مثلا، ممكن اشتغل ال3 شغلانات مع بعض. كان ساعتها اللي هو ايه ماك عادي ولوسون وياماتو، خلاص انا ده في دماغي يعني. فيقولوا لي ايه ده، لا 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 ما ينفعش وبتاع، لازم تيجي برضه حتى لو هتمشي وما اعرفش ايه، علشان ايه الغياب والحضور بتاعك لازم يبقى مظبوط وبتاع، علشان لما تيجي جدد الفيزا بعد كده الميجريشن بتبص على الحاجات دي. فانا قلت لهم لا انا مش هينفع وبتاع وكده قالوا لي لا ما ينفعش. قلت لهم لا، قلت لهم ماشي لان هو ايه يعني انا واقف في الحيط يعني. بس انا في المدرسه دي كنت يعني، وانا ما بحبهمش بصراحه انا واخويا، ولما اخويا بقى مشي انا بقى خلاص بقى اللي هو انتوا الوقت معايا تعالوا لي بقى، تمام. فالمهم ايه خلاص نفضتهم وبتاع، ما بقتش اروح اصلا. في ال3 شهور بقى الاخرانيين دول اللي هم لغايه شهر 3 كانوا 3 شهور. ال3 شهور دول كنت بنام في اليوم 4 ساعات بس. اعتقد كان في يوم اجازه او مفيش في الاسبوع، ولكن بتنام 4 ساعات ليه؟ عشان كنت شغال 3 شغلات مع بعض. كنت شغال ماك ولوسون وياماتو، والتلاتة
يعني كل واحد فيهم ما يعرفش ان انا شغال في مكان تاني، يعني كل واحد فيهم فاكر ان انا شغال عنده هو بس. تمام. طبعا علشان بيبقى انت كطالب ليك ليميت الساعات، عدد الساعات اللي المفروض يعني 28 ساعه يعني. انا طبعا ده ما ينفعش تشتغل 28 ساعه وتعرف تجيب 200,000، مستحيل. فلازم تزود. فانا زودت غصب عني يعني. خلاص. وانت بتزود واللي هو انت بتعمل اللي عليك، انت عايز تخش مدرسه وعايز تكمل خلاص. اي حاجه تانية انت طبعا انت بتذكر في ربنا 100%. اي حاجه توكل على الله. انت عامل ايه يعني؟ انت ايه المطلوب منك دلوقتي؟ انت عايز مثلا 200,000 وحلها الوحيد انك تشتغل كتير. خلاص عشان تعملهم، خلاص اشتغل كتير وربنا يسهل. تمام. ده كان الفكر بتاعي. بس فكنت شغال الثلاث شغلانات دول بقى ايه، تك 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 3 شهور. كان الواحد عينيه كده ايه، كنت بروح يعني كنت يعني بخلص شغلانه مثلا. تمام. وبروح الشغلانه التانية وراها على طول. يعني ما فيش مثلا راحه في النص. انا اخلص مثلا شغلانه مثلا الوقت وارجع على طول جري. ما فيش، بيبقى في مثلا ايه فرق بين شغلانه وشغلانه نص ساعه، ممكن ساعه. تمام. لو ساعه دي ممكن اروح البيت مثلا اغير واجي. لو نص ساعه بيبقى اصلا معايا ايه الشغل، اللبس مثلا في الشنطه بغيره كده ايه جوه في الايه في اللوكر روم وبتاع، وببتدي الشغل يعني. ف... فده كان ال3 شهور الاخرانيين. خلاص. في الاخر بقى خالص بقى اخر بعد بقى ما ال3 شهور دول خلصوا بقى وبتاع، والحمد لله الحمد لله جمعت ال 200,000. بعتهم من المدرسه اللي هي الجامعه، دفعتهم. قالوا لي خلاص تمام ومعرفش ايه، ومستنيينك ايه كان شهر 4 بقى الدخول وبتاع. بس ساعتها بقى قمت انا رايح المدرسه وبتاع اللي هي بتاعت المسنين دي. قابلت الناس وبتاع ايه وبتاع، انا خلاص بقى همشي ومعرفش ايه. يا محمد وبتاع. ما طبعا ايه اللي بيكلمني؟ المدرسين اللي هو يعني ايه الناس اللذيذه اللي كانت معايا يعني. كان في مدرسه فيهم بتعرف انجليزي، فدي كانت لذيذه معايا يعني. الباقيين بتوع دول اصلا ما فيش يعني. ده حتى الراجل بتاع المدرسه بتاع الاداره اللي هو كل شويه يقول لك عايز الفلوس بتاع كل شهر ده. كان اصلا في فلوس انا ما دفعتهاش يعني. غير ال3 شهور الاخرانيين دول انا كان في بتاع مثلا شهرين 3 كمان برضه ما كنتش دافعهم اصلا من الاول بقى. فايه الفلوس بتاعه؟ قلت له لا ما فيش بقى خلاص بقى يعني. انت ممكن بعدين بقى قدام ممكن ابقى ادفعهم لك قدام خالص بقى. فاهم كده بس. ولكن انا ما في خلاص، ما انا كده هسيب المدرسه ما اعرفش ايه، فشكرا يعني. بس فسلمت على الناس الكويسه بس يعني وبتاع، وقمت ايه ماشي. وطبعا علشان انقل الحاجه والشقه اللي كانت يعني الشقه دي اللي احنا كنا عاملينها دي جايبينها. لما جينا نجيبها في الاول لما كنا في مدرسه اللغه بعد ما خلصنا وبتاع عشان ننقل هناك وبتاع، فجبناها على اسم اخويا. خلاص. فالشقه دي كان في ناس زمايلنا في مدرسه اللي هي مدرسه المسنين، رعايه المسنين دي. كان في ناس زمايلنا اجانب كانوا ايه عايزين الشقه دي، عارفوا ان انا خلاص بقى همشي وبتاع، فايه عايزينها وبتاع، ونغير الاسم في العقد وما اعرفش ايه. فقلت مصلحه. خلاص. علشان هي كانت باسم اخويا، واخويا اصلا مش موجود. فاخويا ايه كلمهم بالتليفون وبتاع، الناس الجديده اسمهم كذا كذا وبتاع، وعايزين نغير ايه الاسم وبتاع. قالوا له خلاص ماشي، ايه الورقه دي خليهم يملوها. فالورقه دي كان في ورقه اللي هي تغيير الاسم يعني، تكتب بقى بيانات اللي هي القديمه والبيانات الجديده وبتاع، والناس الجديده تمضي واحنا نمضي وبتاع وكده، ونغير ايه اللي هو المستاجر يعني. فدي عملناها، جابوها على البتاع، وانا طبعا ماضيتها انا عادي باسم اخويا عادي شغال وكده، وخلاص تمام ايه كده، ايه الشقه تمام. خلاص. والحاجات اللي في الشقه الاجهزه اللي كنا جايبينها بعناها باسعار رمزيه للناس اللي هم ايه زمايلنا اللي هيقعدوا يعني. بوتاجاز بقى، الغساله، مش عارف الكلام ده يعني، ثلاجه الكلام ده. خلاص. عشان طبعا انت في اليابان لما بتجيب شقه بتبقى فاضيه عاده يعني، ما بيبقاش فيها اي حاجه خالص اجهزه يعني، انت تجيب كل حاجه. تمام. فكنا جايبين الحاجات دي يعني. فالمهم ايه بعناها لهم كده بحاجه بسيطه يعني وبتاع، عشان طبعا احنا مش هينفع ننقلها. خلاص. وانا بقى الحاجه بتاعتي يعني لبسي بقى وبتاع بس. كان عندي كمبيوتر برضو، وكان عندي بلاي ستيشن 4 برضو. ده كان بيسلوني يعني في الوقت لما كنت بقى فيه متدمر خالص يعني، فبتسلى شويه. فالمهم الحاجات دي بقى ايه لازم تتنقل. فانا طبعا انا كنت شغال مع ياماتو ده شركه نقل. فرحت له وبتاع، الراجل كان لذيذ وبتاع، قلت له ايه يا برنس وبتاع، انا هنقل بقى وبتاع مدرسه جديده وما اعرفش ايه، وهنقل كذا كذا وبتاع، عايز انقل حاجاتي وما اعرفش ايه، بس ايه يعني بسعر رخيص وبتاع.
فقال لي اه عينيا وبتاع، انت عشان موظف معانا فبيبقى ليك خصم خاص كده علشان انت موظف معانا في الشركه وبتاع، فالحاجه كلها بتاعتك حضرها بس في كراتين وبتاع، وهننقلها لك كلها بسعر رمزي يعني. فقلت له تمام حلو جميل وبتاع. فدي كانت ميزه، كانت ميزه ان انا ايه كنت برضو ايه لسه مع ايامات وبتاع، فايه دي حلو. كان ليا برضو كان ليا كارت موظف يعني. خلاص. فالمهم ايه حطيت الحاجه بتاعتي في كراتين وظبطتها وقفلتها وبتاع، وقمت ايه وكان في واحد شخص زميلنا معاه عربيه. خلاص. فقلت له ايه تعالى بالعربيه وبتاع، بس انقل الحاجه لغايه الايه ياماته يعني. فالراجل جه معايا وما اعرفش ايه، نزلنا الحاجه هناك وبتاع. قلت له ايه عارفيني بقى هناك بقى، قلت له اه انا الحاجه بتاعتي ايه وبتاع اوساكا، عايزها توصل يوم كذا الساعه مثلا كذا، من الساعه كذا للساعه كذا مثلا في المكان الفلاني. طبعا انا مديهم مكان السكن اللي ايه اللي خلاص بقى كونفيرمد ان انا باذن الله هخش فيه في كوبي. خلاص. وايه ويوم كذا وبتاع، بحيث ايه لما اجي اوصل انا هناك هم يكونوا يجيبوها لي مثلا في نفس اليوم، مثلا ايه على بعد الظهر او حاجه، بحيث تبقى التايم مظبوط يعني، التايمنج يعني مظبوط، تايم لاين. فعملت كده وبتاع تمام وسلمت على الناس بقى اللي هم يقعدوا معايا يقعدوا مكاني بقى في الشقه دي. بس والواد خدني برضو، واد برنس برضو كده، بس انا مش فاكر اسمه ايه يعني. خدني بالعربيه بتاعته لغايه المحطه بالشنطه بتاعتي. كان معايا بقى الشنطه بقى اللي هي اللي اسافر بيها وبتاع، الحقيقه فيها الحاجات اللي هي اللبس الخفيف بتاعي يعني. فلغايه محطه القطر وبتاع. بس رحت هناك بقى وبتاع، ما ركبت، ما عشان هناك اصل دي القريه، فانت بتركب مترو او قطر يعني للمدينه الرئيسيه. خلاص. والمدينه الرئيسيه دي بقى بتركب بقى اتوبيس بقى بيطيرك بقى لغايه بقى اوساكا، وانت بقى ايه بتروح بقى لايه كوبي براحتك، مواصلات داخليه وبتاع. فطبعا انت ممكن واحد مثلا يقول لي طب ما انت ممكن تروح بالشينكانسن، اقول لك ماشي ما نروح الشينكانسن ده اللي هو ايه القطر الطلقه الرصاصه يعني، بس ده غالي وانا طالب مش معايا فلوس. فاقل اوبشن ايه؟ اقل اوبشن اتوبيس. خلاص. فالاتوبيس يبقى مثلا انت يعني مده الرحله كلها مثلا بتاع 7-8 ساعات، وفي استراحات في النص 3 استراحات اعتقد، وكده عادي يعني اقل حاجه يعني. فده كان الاوبشن اللي قدامي يعني. بس فرحت كوب الحمد لله. رحت على السكن، ساين ان بقى في السكن وبتاع، عارفين ان انا هاجي ومعرفش ايه، ليهم زي رولز وليهم معرفش ايه، لا عشان ده سكن انترناشونال في اجانب كتير ومبنى كبير وبتاع. بيبقى انت ليك اوضه، الاوضه دي فيها حمام ودش وزي مكتب وسرير وبلكونه صغيره كده، او ممكن تقول شباك يعني. بس ولو والداينرز او المطبخ يعني شير في الفلور يعني. كل فلور فيه مطبخ واحد بس كبير بقى، وداينر كبير مكان ترابيزات كبيره يعني وبتاع، اللي ايه اللي عاوز يعمل اكل واللي عاوز ياكل وبتاع. تمام. وكمان الهدوم باللاندري يعني، اللي هي اللي في حاجه اسمها الكوين لاندري. خلاص. انت بتحط الكوينات والغساله تشتغل، وفي دراير، فانت بتحط الحاجه في الغساله، تحط المسحوق وتحط العملات البتاع، بتلف لمده معينه، وتطلع الهدوم بتاعتك وكده تحطها في النشافه بالكوينات. برضو كانت رخيصه بقى ساعتها عشان طلبه وبتاع، كانت رخيصه قوي يعني، كانت 100 ين بس اعتقد يعني. بس بتغسل هدومك كلها وبتاع وتنشف وخلاص على كده، ما كانش في منشر يعني والكلام بتاعنا بتاع مصر ده. بس فده كان السكن. وكان كان في واي فاي اعتقد، لا ما كانش في واي فاي. الواي فاي احنا جبته معايا، كنا مشتركين، كنا جايبين واي فاي راوتر كده 4G اللي هو بيتحط له شريحه يعني، الراوتر كده بيحط له شريحه تليفون عادي، وهو بياخد من شبكه الموبايل يعني، كان انليمتد يعني ساعتها. فده خدناه معانا من ايه خدته انا معايا بقى من جنمه، من القريه دي لغايه ايه كوب، خدته معايا وبتاع، وغيرت لي عنوانه ومش عارف ايه تمام كل حاجه تمام. بس الوقت اتاخر. خلاص. هنقف لغايه هنا، وباذن الله في الحلقه اللي جايه، الحلقه الرابعه باذن الله، هنكمل ايه القصه بتاعت ان انا بعد بقى ايه ما ابتديت بقى الدراسه في الجامعه دي. وكان ساعتها بقى ايه الكورونا دخلت، كان ساعتها 2020 ولسه بقى في المعمعة في الاول وبتاع،
والشغل بقى وازاي اتنقل وازاي ما ينفعش يتنقل والخناقات اللي حصلت وبتاع. فكل الكلام ده نحكي عليه نكمله باذن الله في الحلقه الجايه، الحلقه الرابعه باذن الله. اعتقد ممكن تبقى الاسبوع اللي جاي لو عرفت اصورها، يعني عشان انا في الاسبوع الجاي ده مشغول شويه، بس هحاول اصورها يعني. بس شباب، ولو الحلقه عجبتكم النهارده يا ريت ما تنسوش باللايك والشير والسبسكرايب على القناه، ولو انت بتسمعني على البودكاست اعمل لي فولو بس، وشيرها مع اصحابك. ولو انت مثلا عايز تسالني على حاجه او في تفصيله معينه مثلا ممكن تكون وقعت مني او حاجه، او عايز تستفسر عن حاجه معينه، ممكن تبعت لي تقول لي كومنت او حاجه، الحلقه اللي بعديها ممكن ارد عليه لو هعرف ارد عليه يعني، فارد عليه. تمام. بس يا شباب اشوفكم باذن الله في الحلقه الجايه. مع السلامه.